رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا